الفن جدا، وهو مصدر السعادة والبهجة بالنسبة لنا في الوسط الفني. أكيد أكيد. تعبانة تعبانة، ربنا يشفي. لا ما تعرفش، ويا رب ما تعرفش لحد ما تخرج بالسلامة من المستشفى. مش وقت، ربنا يصبرهم. يعني سمير لا يعوض، وأب جميل وإنسان عظيم وفنان كبير في كل المميزات. يعني إذا كان إحنا موجوعين قد كده، طب ما بالك أولاده يعني. فربنا معاهم، ربنا معاهم.